طبعا. خلينا نتكلم برضه في فكره المهاجم. يعني المهاجم برضك للمنتخب زي ما احنا بنتكلم في عن الاهلي بنقول في صعوبه دايما في مهاجم. فانت بالاضافه لمصطفى محمد في برضه بيعتمد على اسامه فيصل بعض الفترات. لكن انت منتخب مصر شايف انه محتاج يعني ايه ابرز المراكز اللي الكابتن حسام يركز فيها من دلوقتي عشان ما يتفاجئش بعد كده انه ايه لما نقرب الدنيا لا ده في عجز دايما موجود. لا مفيش عجز، هو في ده منتخب بياخد من انديه افضل طبعا افضل العناصر. ناس لا بس هو برضك لما بيجهز لاعب او يعني الكابتن حسام المره بتبقى اللي فاتت فترات يا كابتن. لما ضاف لعيبه لا الحمد لله كلهم يعني اللعيبه اللي ضافهم الكابتن حسام المعسكر اللي فات لما شفناهم المعسكر ده حسيناهم ان هم ادام في المنتخب. بالظبط كده. لا عندنا في كل مكان دلوقتي الا في ظروف معينه، مثلا زي موضوع فتوح وحمدي، لما كان فتوح عنده مشكله وكان حمدي مصاب فالحته دي كانت فيها مشكله. انما انت دلوقتي لا، في كل مكان عندك 2 3 من اليمين الشمال القلب، برجوع الونش كمان مكسب لمنتخب مصر ربنا يحميه. ياسر زي رامي زي علي جابر، عندك الفراوده، لا عندك مصطفى محمد، عندك اسامه فيصل، ده هيعدي بعد كده لعيب كبير قوي. عندنا احمد عاطف لعيب فيرود كويس قوي يعني. الثلاثه عندنا محمد شريف بره هيرجع. عندنا 4 5 فراوده لا موجودين كويسين. في ناصر منسي دلوقتي شادد حلو في الزمالك من حقه يخش ده في الدوري. هداف الدوري يعني. وتربيه منتخبات زي ما بقول. سيبك من تربيه منتخبات والتربيه بتاع دي، تربيه المنتخبات الناشئين دي ما بتاكلش معايا خالص لانها ما بتعملش حاجه. انا راجل ده انت بتاع قطاع ناشئين يعني اللي انت بتجهزه وبتعده صح وبيلعب طول عمره منتخبات ما بيفرقش بعد كده؟ لا بيفرق طبعا، بس لو المنتخبات دي ناجحه. اللي فرق في منتخب شوقي غريب بتاع الاولمبياد ايه؟ كلهم لعبوا دوري ممتاز وكسروا الدنيا. ليه؟ عشان كانوا كويسين. كلهم لعبوا منتخبات، كانوا طول عمرهم بيلعبوا في منتخبات وجابوا وصلوا في وجيل عماد متعب كلهم منتخبات، ولما طلعوا مع حسن شحاته كسروا الدنيا. المنتخبات اللي بتلعب اليومين اللي فاتوا دولت اللي احنا اتفرجنا عليهم في خلال سنتين 3 فرزت حد؟ لا غير المنتخب الاولمبي فرز ابراهيم عادل. خلي بالك وحتى الدوري المصري لما قل المنتخبات اداء المنتخبات قل برضه. يعني انت لما تلقى السنه دي يعني بالامانه يعني الراجل لما بدا بالمنتخب الاولمبي ما كناش عارفين اللعيبه ما كانوا اغلبهم ما بيلعبش في الدوري. كابتن بليغ انا في المطبخ كابتن بليغ ما نقعدش برضه هنخبي دماغنا في الرمل. التنظيم من الاول والاداره والتخطيط لمنتخبات كانت سبهلله. يا كابتن ما ينفعش اجمع منتخب في يوم وليله واقول له يلا روح العب بطوله في الجزائر وبطوله شمال افريقيا وغرب افريقيا. مشاكل كتيره، مفيش خطه عملناها زي المغرب زي الفرق اللي كانت بعيده ودخلت. لازم يا كابتن ما نخبيش دماغنا، لا خطط صح، نظم صح، سلم المنتخبات لناس اخصائيه في قطاعات الناشئين. كل عمر يا كابتن ليه مرحله وكل عمر ليه مدرب وكل عمر ليه فكر. انت مع فكره استمرار يعني مدير فني ولا تيجي لجنه فنيه الكابتن حسن شحاته بقيادته؟ لا والله يا كابتن علاء نبيل الفتره اللي فاتت لان يعني انا انت مع جوه استمرار مدير فني؟ طبعا مدير فني، وعلاء نبيل جريء وراجل ليه شخصيه وراجل ليه قرار وبيسمع. لجنه وبيسمع فنيه برضو ولا طبعا تسمى تحت مسمى تاني ولا هو الاكتفاء بدوره عشان ما يحصلش؟ اللجنه الفنيه دي اه كابتن حسن، يا نهار ابيض، حسن شحاته، كابتن حلمي طولان مثلا، كابتن طلعت يوسف. الناس دي لو جت وقعدت واتكلمت لا نسمع لهم. علاء نبيل يسمع لهم، بس علاء يبقى مدير فني. ما اصل الكابتن حسن مش هيقدر تبادل خبرات. تبادل خبرات. هم يضعوا سياسيات يحطوا سياسيات ونسمع لهم لان دول ناس كبار. ما يجي يقول لك حسن شحاته بيقول كذا وكذا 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 ولا حلمي طولان، انا اسمع له. بس لازم يا كابتن مدير فني في اتحاد الكوره لازم يبقى حاطط ايده على المناطق. عندنا مشاكل في المناطق دي هي اللي بتفرغ بعد كده للمنتخبات والكلام ده كله. فالمناطق ابتدت تتظبط يا كابتن في البراعم وفي الناشئين والدوري بتاعهم ملتزمين وشغالين كويس. حتى الحكام اللي بيجوا لنا في الناشئين والله يا كابتن ممتازين. شوف انا بقول لك اول مره اشكر في حكام ممتازين ولازم ياخدوا فرص. يعني سيبك الكراسي اللي موجوده دي اللي عماله تلف في ناس خبير اجنبي خلاص على الابواب اللي جاي لجنه الحكام. يا رب يا رب، لان احنا اتضح ان احنا هنا ما بنخافش غير من الاجانب. يعني مدرب اجنبي او خبير اجنبي او بس نساعده. الفصل بتاع اللي هي الحته بتاعت التحكيم دي لازم تبعد خالص. اللي يتكلم على التحكيم بعد كده يتشطب مش يتوقف. ليه؟ في قرارات تبقى قويه. لازم عشان الحكم ده يا جماعه. طب والحكم اللي بيغلط؟ لا هم عاجبوه ويبينوا ان ده غلط في كذا.
لا يقعد بقى، ومش عيب، انت فاهمني، يقعد شويه وهكذا وهكذا. انما حكم غلط تديله ماتش بعديها عند، لا ما ينفعش. اللي غلط يقعد شويه ويريح. اكيد زيه زي طبعا، يعني كل عناصر المنظومه بتتكامل، وفي النهايه زي ما قلنا النهايه الهدف هو المنتخب الوطني. النهارده كلنا كنا نتمنى النادي الاهلي يتواجد في نهائي كاس العالم، كلنا نتمنى المنتخب الوطني كمان ما تنتهيش رحلته. عن دلوقتي طموحنا ان هو يتاهل لكاس العالم، لا طموحنا ان شاء الله ان هو بعد 3 بطولات افريقيا مع الجيل الذهبي نرجع تاني للبطوله المحببه للشعب المصري، بطوله افريقيا، ان شاء الله نفوز باللقب، وان شاء الله كمان يبقى لنا مسيره في كاس العالم. يعني ان شاء الله، يعني الرياضه المصريه كلها كل التفاؤل ان شاء الله. عندنا كل الاتحادات تم انتخابها، نتمنى كده نشوف كمان خريطه للاتحادات الرياضيه واللجنه الاولمبيه، عشان ما نفوجئش برضه زي كل مره قبل الاولمبياد الحق ما عملناش حاجه ونرجع تاني نشكل لجان ما نستفادش من حاجه. يعني طبعا يعني كل التمنيات للرياضه المصريه. بشكر كابتن عبد الجليل، نورتنا النهارده يا كابتن. حبيبي يا كل أستاذ الشكر لحضراتكم، وبعتذر النهارده برضو عشان نزله البرد الشديده دي. كل الشكر لحضراتكم، ان شاء الله الاستاذ شبانه يتواصل معكم غدا في بوكس تو بوكس.